السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا أصدقائي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبصحة جيدة. أنا جاية النهاردة في رد عملي على استفساراتكم اللي سألت لي انت بتغسلي البطاطا ازاي في غسالة الأطباق. بصوا، هي بتبقى فيها طينة زي ما احنا عارفين كده، لأن دي من الجذور اللي بتبقى يعني مزروعة في الأرض. فكل غسالة بيبقى فيها ثقوب كده ضيقة وثقوب واسعة. أنا هنزل الثقوب دي وابدأ أرص البطاطا زي ما انتوا شايفين كده بالطينة، بس هخلي مساحة بينها وبين كل واحدة عشان تتغسل من كل الجهات، يعني زي ما احنا شايفين كده اهو. هبدأ أرصها معاكم زي ما انتوا شايفين. بس عايزة أقول على معلومات. اول ما هخلص يعني انا هجيب خضاري واغسله في غسالتي، وبعدها هعمل لها دورة خل من غير مواعين، غير ان انا هصفي اللهم صل على النبي الصفايه، لان هيبقى فيه في القاع طينه، فما ينفعش بقى اغسل فيها مواعين المره الجايه. ماشي حبايبي. تاني حاجه، انا مش بحط فيها صابون زي ما انتوا شايفين كده. انا خلاص رصيت البطاطا بتاعتي وهقفل عليها اهو. انا نسيت واحده اهي، هبدأ احطها برضو. ترصيهم كده عشان كله ينضف خلاص. واقفل بقى غسالتي واشغل البرنامج. بصوا، هشغله على نص حمولة، يعني كده انا هشغل على 30 دقيقة واروح عاملة نص حمولة، يعني 30 دقيقة دول 15 دقيقة. طب هشغل تاني على نص دقيقة تاني، هيقوم يديني ال15 نصهم 7 دقايق، يعني هي هتغسلها لي 7 دقايق. ماشي حبايبي. ولما تطلع هوريها لكم. وهقول لكم على معلومة تاني، اني لما بغسل طماطم اللهم صل على النبي في غسالة الاطباق او بغسل خيار، هو انا هقول لكم عدة معلومات دي للامانة، يعني انا اكتشفتها بعد ما بغسل الغسيل في غسال ان انا كنت عايزه اشوف ليه الخضار بيبوظ بسرعه، ليه الفاكهه بتبوظ بسرعه. فاولا انا حاطه في درج التلاجة زي ما فهمتكم فوطه قماش قطن، فبصيت لقيتها بتحفظ لي الخضار اكتر. برضو بصيت لقيت بغسل في الغساله، فبصيت لقيته الخضار بيعيش اكتر. انا بصراحة يعني مش عارفة هل هو من الغسالة، ولا هل هو من الفوطة، ولا هل هو اساسا الخضار. لان فعلا الواحد ممكن بيجيب خضار يقعد يوم وتلاقيه تاني يوم كله بايظ، وفي خضار بيقعد عندك كتير. فعشان كده انا مش عارفة للمصداقية، بس دي كانت طريقتي اللي بغسل فيها الخضار والبطاطس والخيار والطماطم في قلب الغسالة. غير كده انا ما بغسلش حاجة تاني، وهوريها لكم لما البطاطا ان شاء الله تطلع من الغسالة. اهو يا حبايبي، خلاص كده الغسالة انتهت. انا هفصلها. هنبص بقى نشوف هي اتغسلت ازاي. شايفين بقى الدخان والمية اللي احنا شايفينها. بصوا بقى المنظر عامل ازاي. عايزاكوا بقى تشوفوا الكمية النظافة ديت والطينة والحاجات اللي كانت موجودة فيها، غير ان رش المبيدات بتطلع كده. يعني انا اول ما بفتح والدخان ده بيطلع عليا بتشموا ريحة البودرة اللي هي مرشوشة فيها. فانا كده نضفتها وكده غسلتها وكده ريحت نفسي. بس زي ما انا قلت لكم، علشان يبقى كويسة لازما اشيل الصفاية. شايفين بقى الطينة اللي موجودة دي تحت، فانا لازم اغسل دلوقتي غسلتي. فكده كده ده مع دورة الخل بتاعتها، وكده كده انا جايبه خضاري وغسلته. ويا رب اكون رديت عليكم. اي استفسار انا تحت امركم، والى اللقاء في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.